السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة جديدة سهلة وبسيطة لعمل مفرش للسفرة أو كمان مفرش للسرير. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. بستخدم معاكم خيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نقدر نشتغل المفرش كله او القطعة بتاعتنا كلها بلون واحد، وممكن نشكل بمجموعة الوان زي ما احنا حابين، مفيش مشكلة. طيب نقدر نستخدم اي سمك خيط، تقدري تستخدمي اي نوع خيط واي سمك خيط مع حجم الابرة المناسب ليه. في البداية ببتدي اكون دائرة سحرية. بجيب خيطي زي ما احنا شايفين، الخيط اللي غير متصل بالشلة بيكون على ايدي اليسار، والخيط المتصل بالشلة بيكون على ايدي اليمين. هسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الاصابع ابتدي اكون دائرة سحرية. هلف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. مش بجيب الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه، بنعمل تقاطع بشكل حرف الاكس وارجع تاني من نفس المكان للخلف. هلف ايدي الناحية التانية تكون عندي حلقتين. بنزل تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها. مكان ابرتي زي ما هي، انا سحبة الحلقة زي ما احنا شايفين. بلف ايدي واحدة واحدة واطلع الخيط واحدة واحدة من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين فين؟ داخل الدائرة السحرية. خيط البداية بتحافظي عليه عشان يقفل لنا الدائرة السحرية في النهاية، اما الخيط المتصل بالشلة بتقدر ارفعه على ايدي عشان اشتغل. مش هتقدري تشتغلي داخل الدائرة السحرية قبل ما تقفليها. طيب بنقفلها ازاي؟ بسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة سلسلة. السلسلة دي قفلنا بيها، وهرتفع كمان عليها سلسلة كمان، وهعتبر ان السلسلتين دول لا شيء، يعني مش هذكرهم معايا من العدد خالص. هما مجرد سنادة بس توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي هشتغلها، وهي غرزة العمود بلفة، وبيكون ارتفاعها 3 سلاسل. لو انتوا حابين ان اول عمود عندكم يكون مجرد مجموعة سلاسل، بشتغل سلسلة كمان يبقوا 3 سلاسل وبعتبرها العمود الاول. اما انا كده بشتغل سلسلتين، يعني بقلل سلسلة من ارتفاع الغرزة اللي هشتغلها ايا كانت الغرزة اللي هشتغلها، وبعتبر ان دي بس مجرد سنادة توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي هشتغلها. تمام يا بنات؟ فاي غرزة طبعا باي عدد سلاسل ارتفاع تقدروا تعملوا الخطوة دي. وبعد كده ببتدي اشتغل عدد الاعمدة عندي بالكامل، يعني ما بعتبرش السلسلتين دول او اي عدد سلاسل بشتغلها من العدد. تمام. نبتدي نشتغل 24 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة على الابرة، اصبح معايا حلقتين. طيب انا لفيت لفة واحدة لاني انا اسمه عمود بلفة، يعني تلف الخيط على الابرة مرة واحدة. لو بلفتين هنلف مرتين، لو بتلاتة هنلف 3. ادخل داخل الدائرة السحرية، الف الخيط واسحب واطلع تاني. معايا كده 3 حلقات، 1 2 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، 1 2. اتبقوا حلقتين هسحب خيط واخرج منهم 1 2. فكده ده اول عمود عندي. بكرر تاني عمود، تالت عمود، وهكذا حتى يكون معايا 24 غرزة عمود بلفة. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بقى معانا 24 عمود. نعد مع بعض. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. كده معانا 24 غرزة عمود. خلاص الدائرة السحرية او دائرة المنتصف، مركز او سنتر الدائرة. هبتدي اشد خيط البداية ونظبط طبعا الغرز بتاعتنا، نشد ونقفل مركز او سنتر الدائرة. طبعا هي مش هتتقفل قوي لان عدد الغرز معانا بيكون كتير، فبتدينا زي ما احنا شايفين فراغ، او سنتر الدائرة بيكون فيه فراغ زي ما احنا شايفين شوية. هجيب بقى خيط البداية كده معايا لفوق، وابتدي اروح لاول غرزة اشتغلتها. السلسلتين ملناش علاقة بيهم يا بنات. بنزل بقى فوق اول عمود تحت الضلعين الامامي والخلفي، واضيف معايا كمان خيط البداية علشان خاطر ابتدي اسحبه معايا واخفيه تحت الشغل. هسحب الخيط وهخرج من تحت الحلقتين، ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب خيط البداية ممكن اسحبه معايا واحنا بنشتغل، وممكن اسيبه لان احنا طبعا واحنا بنشتغل هتبصوا تلاقوا ان احنا عندنا فيه فراغات من تحت كتير بنسيبها. وفي نهاية الشغل خالص ببتدي بابرة التنظيف الضمه واخيطه خلف الشغل بتاعي. طيب نبتدي من نفس المكان اللي احنا فيه. برتفع 1 2، وزي ما قلنا مع بعض ان دي مجرد سنادة. السلسلتين دول ما بيعنوليش اي شيء، يعني مش معايا من العدد. وابتدي داخل الفراغ وبشتغل عمودين سلسلتين عمودين، صدفة مكونة من 2 عمود بلفة كده. 1 2، وباخد سلسلتين
1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ هو 2 عمود بلف. 1 2. طيب كده اشتغلنا فوق اول عمود. هاخد 6 سلسلة من فوق مسافة 1 2 3 4 5 6، وهلف الخيط على الابرة. هبتدي اعد من بعد المكان اللي انا اشتغلت فيه، اعد 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 تاني بروح اكرر عمودين سلسلتين عمودين. 1 في فراغ واحد كله يا بنات، 2 2 سلسلة 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ 1 2. ارجع اخد 6 سلسلة، بسيب من تحتهم 5 فراغات، وفي الفراغ رقم 6 ببتدي اشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص وصلنا لنهاية السطر. نبتدي نروح لأول عمود اشتغلناه السلسلتين. بكرر كلامي ملناش علاقة بيهم تمام. أول عمود من الأعمدة بنزل تحت حرف الفي، وممكن كمان أسحب خيط البداية تاني معايا بالشكل ده اهو، وبمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين، وهبتدي داخل السلسلتين اشتغل صدفة زيها بالظبط. يعني برتفع 1 2 سلسلة، وبكرر كلامي اكتر من مرة ان السلسلتين دول مش معايا من العدد. هبتدي اشتغل داخل السلسلتين دول 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة زيهم بالظبط. 1 2 1 2. بصوا يا بنات، خيط البداية بقى عندي هنا اهو، هبتدي ممكن اشتغل عليه السطر دوت، سحباه معايا خلف الشغل. ارجع تاني بدخل من تحت السلسلتين، وبيكون عندي على الابرة اهو السلسلتين، وعندي على الابرة كمان خيط البداية، واشتغل كمان 2 عمود بلفة. 1 2. هتجاهل تماما العمودين، وهبتدي اروح للست سلاسل اشتغل 9 غرزة عمود بلفة، وخيط البداية بسحبه معايا زي ما احنا شايفين بدون ما اخد اي سلاسل من فوق كده. 1 بسم الله 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى اشتغلت فوق السلسلتين اللي داخل الصدفة صدفة زيها بالظبط، ورجعت اشتغلت فوق الست سلاسل. ونظبط طبعا الاعمدة بتاعتنا اهي ما تكونش كلها جاية في اتجاه واحد، لا نفرقها على السلاسل الستة اللي تحت عندي. يبقى الصدفة مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود فوق السلاسل الستة، اشتغلنا 9 عمود بلفة. تاني بروح للصدفة وبتجاهل طبعا الأعمدة اللي فيها خالص، فوق السلسلتين بكرر صدفة تانية 2 عمود 1 2 سلسلتين 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2، وهرجع فوق الستة سلسلة بكمل 9 عمود صدفة 9 عمود صدفة 9 عمود، وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض ونقفل السطر اللي احنا بنشتغله ده مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده بيكون شكل السطر معانا. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت اخر 9 عمود بروح لاول عمود اشتغلته في الصدفة وبقفل بغرزة منزلق كده زي ما احنا شايفين. خلصنا السطر، وخيط البداية كمان اخفيناه معانا ومفيش اي حاجة باينة معانا خالص، بطريقة نظيفة ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. اذا مش هتشتغلي بالطريقة دي بإبرة التنظيف بس بتسيبي مسافة في البداية خالص اكتر من اللي انا سبتها، وبعد كده بتلضميها في إبرة التنظيف، وفي ظهر الشغل بتبتدي تخيطي تحت الغرز من الخلف. نمشي بمنزلقة تاني لغاية السلسلتين، وبكرر بشتغل صدفة فوق الصدفة 1 2 سلسلة، ودول مجرد سلاسل بس سنادة مش بعتبرهم معايا من العدد، واشتغل عمود 2 1 2 سلسلة، وارجع عمود 2. طيب كده خلصنا الصدفة. هنا هيقابلني ايه؟ هيقابلني ال9 عمود. طبعا العمودين اللي في الصدفة انا ما بشتغلش عليهم تماما في اي صدفة من الصدفات، لا الاولانيين ولا التانيين. هنا هيقابلني ال9 عمود بلفة دول. فوق كل عمود بشتغل عمود زيه، يعني بسيب العمودين بتوع الصدفة وبروح لاول عمود من ال9 بشتغل عمود سلسلة، وارجع فوق كل عمود عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما اخلص ال9 ايه غرزة عمود سلسلة كده. 1 2 3 سلسلة 4
سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة، 7 سلسلة، 8 سلسلة، 9. بعد التسعة مش هاخد حاجة لان هنا زي ما انا رحت من الصدفة لل9 عمود على طول، بردك بعد ال9 عمود بروح للصدفة مباشرة، مش هاخد السلسلة. هروح فوق الصدفة اكون صدفة زيها مكونة من 2 عفوا 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود فوق السلسلتين، وارجع فوق ال9 عمود بكرر عمود سلسلة عمود سلسلة عمود زي ما اشتغلنا كده بالظبط لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بنبتدي نقفل فوق اول عمود اشتغلناه بغرزة منزلقة سليب ستيتش، وامشي بردك لغاية ما اوصل للصدفة بتكون بداية الشغل، منزلقة على كل غرزة لغاية ما وصلت للسلسلتين، سلسلتين ارتفاع. طيب في بنات كتير بيسألوني طيب يا رندا مش عايزين نشتغل بالطريقة دي، عايزين بدل ما نشتغل سلسلتين ونشتغل عمودين سلسلتين عمودين نشتغل العمود الاول عبارة عن مجموعة سلاسل. عادي خالص، بدل ما اشتغل سلسلتين هشتغل 3 سلاسل، يعني ازود سلسلة. بس في الحالة دي انا بعتبر ان ده العمود الاول معايا. بصوا يا بنات تحت هنا لما كنت بشتغل سلسلتين وهم سلسلتين وعمودين كاملين زي ما هم، يعني مش بعتبر السلاسل دي اي عدد معايا. تمام. وبعد كده ابتدي اشتغل عمود كمان وسلسلتين وعمودين خلاص. لكن انا بفضل الطريقه دي، بحس ان هي افضل، ان انا دي ما بعتبرهاش اي حاجه السلاسل دي، وابتدي اشتغل العمودين كاملين زي ما هما 1 2 1 2 سلسله، واروح 1 2 عمود. طيب دلوقتي عايزين نبتدي نشتغل بطريقه مختلفه شويه. هبتدي اخد سلسلتين، انا تحت ما كنتش باخد ما بين الصدفة والاعمدة سلاسل، لا هنا هبتدي اخد سلسلتين 1 2، وابتدي اروح فين يا بنات، هسيب بقى العمودين واسيب العمود ده كمان الاول واروح للسلسلة اللي ما بين العمودين وانزل اشتغل فيها غرزة حشو او الغرزة الساقطة. بنسميها الغرزة الساقطة لانك بتنزلي وتشتغلي ايه بالشكل ده. يكون عندي على الابره حلقه، بنزل مباشره بدون ما الف الخيط فوق السلسله، اسحب الخيط واخرج كده، معانا حلقتين بسحب الخيط واخرج منهم 1 2 كده، بكون اشتغلت غرزه حشو. يعني قبل ما اروح اشتغل في اول فراغ في سلسله اخدت سلسلتين مسافه، وفي الاخر قبل ما اشتغل الصدفه اللي جايه بردك هاخد سلسلتين مسافه. يعني قبل التسع عمود باخد سلسلتين وبعدهم باخد سلسلتين. هنا بقى علشان امشي من المكان ده للسلسله اللي بعدها هاخد 3 سلسله مسافه، 1 2 3، وانزل اسيب العمود وفوق السلسله بشتغل غرزه حشو 1 2 3 سلسله، وفي الفراغ اللي بعده غرزه حشو 1 2 3 وحشو فوق السلسله 3 سلسله، وحشو فوق السلسله اللي بعدها 1 2 3 وحشو فوق السلسلة 1 2 3 وحشو فوق السلسلة اللي بعدها. لسه فاضل لنا سلسلة 1 2 3 واروح فوق السلسلة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو. كده تكون عندي كام فراغ فيه 3 سلسلة. وما بعتبرش طبعا المكان اللي هو فيه سلسلتين دول اي حاجة، دول مش من فراغات عندي، دي المسافة ما بين الصدفة والاناناسة اللي انا ببتدي اشتغلها. هنا عندي كام فراغ فيه 3 سلسلة اللي هو بيكون بعد غرزة الحشو 1 2 3 4 5 6 7. كده بتأكد طبعا ان العدد معايا صحيح، اللي هم ال7 عبارة عن ايه، اللي هم ال7 فراغات اللي كان فيهم سلسلة عندي من تحت. خلصت كده الاماكن اللي فيها سلسلة، بسيب طبعا العمود ده وبسيب العمودين اللي بعدهم واروح للسلسلتين اللي في الصدفة. بس قبل ما اروح اشتغل صدفة جديدة باخد سلسلتين 1 2، يعني قبل الاناناسه في سلسلتين، بعد الاناناسه في سلسلتين، واروح اكرر تاني داخل الصدفه 2 عمود 2 سلسله 2 عمود بلف 1 2 1 2 كمان مره في نفس الفراغ 1 2 عمود، نرجع 2 سلسله 1 2 وبكرر بقى فوق الاعمده 9. مش بشتغل على الاعمده، بشوف بقى الفراغات اللي فيها السلاسل اللي ما بين الاعمده ال9، كل سلسله بشتغل فوقيها غرزه حشو وبعديها 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو زي ما اشتغلنا هنا بالظبط، وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر اللي عندي الشكل المربع زي ما احنا شايفين، وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض.
رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلصنا السطر رقم 5. السطر رقم 6 هو تكرار السطر رقم 5 مع اختلاف واحد بس. ايه هو يا رندا؟ ان المسافة لما باخدها ما بين الصدفة وما بين الاماكن اللي بشتغل فيها سلاسل اللي هي مكان الاناناسة بزودها سلسلة، يعني بدل ما بيبقوا 2 بزودهم بخليهم 3 سلاسل مسافة. لكن هي نفس طريقة الشغل اللي اشتغلنا فيها السطر اللي فات، طبعا مع اختلاف العدد اللي احنا طبعا عدد السلاسل اللي احنا قلنا ايه، كونا 7 فراغات فيهم 3 سلاسل. فاول غرزة بقفل بمنزلقة ومنزلقة على الغرزة اللي بعدها ومنزلقة لغاية ما اوصل للسلسلتين، سلسلتين ارتفاع وعمودين، 1 2 سلسلتين، 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 عمود، يعني فوق الصدفة صدفة بالظبط زيها. هنبتدي هنا كنت باخد بقى الفرق اللي احنا بنتكلم عليه، كنت باخد 1 2 سلسلة، لا هنخليهم 3، 1 2 وهنزود سلسلة يبقى 3. هروح فين يا بنات ابتدي اشتغل؟ انا طبعا بسيب السلسلتين اللي تحت وبسيب غرزة الحشو، اول 3 سلاسل بيقابلوني بنزل اشتغل عليهم غرزة حشو. تمام. بعد كده اكرر 1 2 3 حشو على السلاسل الثلاثة اللي بعدها، 1 2 3 3 سلاسل اللي بعدهم حشو، 1 2 3 وحشو على السلاسل الثلاثة، 1 2 3 وحشو على السلاسل الثلاثة، 1 2 3 حشو على السلاسل الثلاثة. كده خلاص. لا فاضل لي كمان فراغ، 1 2 3 وعلى السلاسل الثلاثة غرزة حشو. كون عندي هنا كام فراغ؟ في 3 سلسلة. طبعا ال3 سلاسل دول اللي قبل اللي هم بعد الصدفة او قبل الصدفة اللي جاية مش بحسبهم معايا من العدد اللي فيه الاناناسة، ببتدي اعد من اول 3 سلاسل بعد غرزة الحشو الاولى. يبقى كده 1 2 3 4 5 6 فراغات، تحت كان عندي 7، هنا تكون عندي 6. قبل ما اروح اشتغل في الصدفة اللي بعدها فوق السلسلتين بشتغل 3 سلاسل، 1 2 3 والف الخيط على الابره وادخل داخل الصدفه اكون عمودين سلسلتين عمودين، وبكرر بعديهم بقرر اني بشتغل 3 سلسله وحشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو لغايه ما اكون 6 فراغات من مكونين من 3 سلاسل، وفي النهايه 3 سلاسل واروح اكون الصدفه اللي بعدها، وببتدي اكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهايه السطر بنقفل بمنزلقه فوق اول غرزه اشتغلناها، والسطر اللي جاي هو نفس التكرار مع اختلاف اني بدل ما بشتغل 3 من الغرز هبتدي اشتغل 5 من الغرز السلسله اللي بتكون مسافه ما بين الصدفه والاناناس. بمشي بمنزلقه. وفي كمان فرق تاني في ان الصدفة نفسها بشتغل فيها عمودين 3 سلاسل بدل 2 عمودين كمان، 1 2 سلسلة، وزي ما قلنا هم مجرد سلاسل بس ايه سنادة. اشتغل عمودين، 1 2 بدل سلسلتين هاخد 3، 1 2 3، وده اول فرق في السطر ده. وارجع تاني 2 عمود بلفة، 1 2. تاني فرق وهو طبعا السطر ده بيكون فيه فرقين بس، اللي هو هنا سلسلة زيادة وهنا بيكون فيه سلسلتين زيادة. بدل ما كنت باخد تحت 3 سلاسل 1 2 3، لا هناخد 5، 1 2 3 4 5. وطبعا الموديل بتاعنا او المربع بتاعنا النهارده ما يميزه هو عدد السلاسل اللي بتكون في كل سطر بتزيد معانا. هنروح فين؟ هسيب طبعا ال3 سلاسل واروح لاول 3 سلاسل موجودين عندي بعد غرزة الحشو الاولى واعمل غرزة حشو، واكرر 1 2 3 وننزل على السلاسل الثلاثة حشو، 1 2 3 وحشو على السلاسل اللي بعدهم، 1 2 3 وحشو على السلاسل اللي بعدهم، 1 2 3 وحشو، 1 2 3 وحشو على اخر 3 سلاسل. طيب العدد معايا هيكون كام في فراغات الاناناسة؟ طبعا بعد السلاسل ال5 ببتدي اعد هنا بعد غرزة الحشو 1 2 3 4 5. تحت كانوا 6 هنا بقوا 5 خلاص، لان بيبتدي عدد يعني عدد الفراغات في الاناناسة يقل وعدد السلاسل عندي هنا اللي يزيد. زي ما خدت 5 قبل هاخد 5 بعد، 1 2 3 4 5، وارجع داخل اللي هي الصدفة اشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وفي بداية السطر الجديد هو نفس التكرار. مكان الصدفة مش هيتغير خلاص لغاية اخر سطر عندنا.
يعني هيكون بس الفرق اللي احنا زي ما احنا عملناه السطر اللي فات هو الثلاث سلاسل. هبتدي اقفل بمنزلقة، لكن مكان السلاسل بدل ما باخد 5 هاخد 8 منزلقة، كمان منزلقة، وابتدي تاني اكرر عمودين 3 سلاسل عمودين، سلسلتين ارتفاع، وبعد كده 1 2 1 2 3، وخلاص احنا قلنا هنثبت على 3 سلاسل لغاية ما اوصل لنهاية المربع بتاعي. كمان عمودين 1 2. طيب هنا بدل 5 سلسلة لا هناخد 8 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني زاد معانا 3 سلاسل زيادة. هروح لأول 3 سلاسل عندي بعد غرزة الحشو واعمل غرزة حشو، وطبعا عارفين مكان الصدفة 3 سلاسل، 1 2 3، وفوق ال3 سلاسل اللي بعدهم حشو، 1 2 3 حشو عفوا 1 2 3 وحشو، 1 2 3 وحشو على اخر فراغ عندي. طيب يا رنا عدد الفراغات اللي فيهم 3 سلسلة كام؟ بعد طبعا ال8 سلسلة عندي 1 2 3 4. تمام، زي ما اخدت 8 سلسلة هنا هاخد 8 سلسلة هنا، 1 2 3 4 5 6 7 8. واروح بقى للصدفة هكون صدفة زيها، وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين ده السطر ده معانا زي ما احنا شايفين. كنت بشتغل في السلاسل 8 سلسلة، بكرر 4 سطور كمان بنفس الطريقة، بس هيكون مع اختلافات العدد طبعا، عدد السلاسل اللي عندي. طيب هنشتغل عدد السلاسل هيكون ايه؟ السطر اللي جاي بدل ما بشتغل 8 سلسلة لا بشتغل 11 سلسلة، والسطر اللي بعده بيكون عندي 14 سلسلة، والسطر اللي بعده بيكون عندي 17 سلسلة، والسطر اللي بعده بيكون عندي 20 سلسلة، بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. كل الاختلاف بس يا بنات بيكون عدد السلاسل. بكرر بنفس الطريقة صدفة فوق الصدفة فوق ال3 سلاسل، هي 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، وارجع هنا 11 سلسلة، والسطر اللي بعده هيكون 14، واللي بعده هيكون 17، واللي بعده هيكون 20. عدد الفراغات اللي عندي داخل الأناناسة السطر ده هيكون عندي 3 فراغات، اللي بعده هيكون 2، اللي بعده هيكون فراغ واحد بس. اكمل لغاية ما اوصل يكون عندي في الأناناسة فراغ واحد، ويكون انا بشتغل ب20 سلسلة، وارجع لكم نشتغل اخر سطر مع بعض ونشوف وحدتنا بيكون شكلها ايه مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي السطر كده اللي احنا المفروض بنشتغل فيه 20 سلسلة. طبعا السطر اللي فات كنت بشتغل 17 سلسلة، واصبح معايا فراغ واحد بس هنا بيكون فوق الأناناسة. طيب انا حبيت طبعا ان احنا نشتغل مع بعض السطر ده عشان البنات المبتدئات مش هيكونوا عارفين يتصرفوا في المكان ده ازاي. هنا ابتديت السطر بتاعي بالصدفة عمودين 3 سلاسل عمودين، وابتدي اشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. خلصنا ال20 سلسلة. بروح بقى هنا فوق الأناناسة بتاعتي، انا مش هلاقي عندي غير فراغ واحد اللي احنا طبعا كوناه من تحت. بشتغل غرزة حشو، وبعد غرزة الحشو مفيش طبعا 3 سلاسل، في كمان 20 سلسلة، واروح للصدفة اللي بعدها على طول. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20، والف الخيط على الابرة واروح للصدفة اللي بعدها اشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين زي ما احنا شايفين. هي بس الخطوة كلها على بعضها هي عبارة عن صدفة 20 سلسلة حشو 20 سلسلة صدفة لغاية ما بخلص السطر كله واكمل معاكم السطر الجديد وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هو السطر الاخير رقم 13، وزي ما احنا شايفين بتكون اتكونت وحدتنا بشكل الاناناسات، يعني اسهل وابسط وحدة مربعة بشكل الاناناسة. اتمنى طبعا ان هي تكون سهله عليكم، ولو في اي استفسار عن اي خطوه احنا عملناها قولوا لي، وانا من عينيا الاثنين اعيد الشرح اكتر من مره زي ما احنا حابين. طيب السطر اللي جاي بيكون السطر الاخير. فوق الصدفه بتكون عندي فيه ايه يا بنات؟ ما بيكونش عندي فيه صدفه زيها، امال بيكون فيه ايه يا رندا؟ بيكون فيه عندي انا هنا بعد ما مشيت لغايه السلاسل الثلاثه بمنزلقه برتفع سلسله واحدة بس، بشغل غرزه حشو واحده واخد 7 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5 6 7،
وانزل تاني اشتغل في نفس الفراغ غرزة حشو زي ما احنا شايفين. وده مكان من الاماكن طبعا اللي بيكون اماكن تشبيك ما بين مربع والمربع المقابل ليه. طيب انا لو بكون بشبك يا بنات، انا طبعا في الوحدة الاولى بشتغل مكان الصدفة دي حشو 7 سلاسل حشو. طيب انا لو مش بشتغل الوحدة الاولى وبشتغل بقية الوحدات وببتدي اشبك في الوحدات المقابلة، بدل ما هشتغل 7 سلسلة هشتغل 1 2 3 هشبك في الوحدة المقابلة ليه. يعني مثلا انا عندي الشغل اهو، نتوقع مثلا اني عندي هنا اهي دي مكان ال7 سلاسل اللي في الجهة التانية، باجي من تحت الشغل مش من وش الشغل، من ظهر الشغل بنزل تحت ال7 سلسلة بالشكل ده، اسحب الخيط واخرج. معايا بيكون حلقتين، بسحب الخيط وبخرج منهم بغرزة حشو، وبرجع اكمل 1 2 3 سلسلة وارجع تاني هنا انزل اعمل غرزة حشو. ده لما بكون بشبك يا بنات في جانب تاني، تمام. اما الوحدة الاولى فبشتغل ال7 سلسلة مباشرة كده، 3 4 5 6 7، وبرجع اعمل غرزة الحشو. طريقة التشبيك سهلة جدا وبسيطة، بتستخدمي غرزة الحشو في التشبيك من تحت السلاسل المقابلة ليكي او غرزة المنزلق. هنا بشتغل كام سلسلة؟ بدال 20 سلسلة بشتغل 23، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 وكمان 21 22 23. هنبص نلاقي عندنا هنا ايه، طبعا بسيب السلاسل كلها. غرزة الحشو اللي انا اشتغلتها هشتغل فوقيها غرزة حشو 3 سلسلة. لو بشتغل الوحدة الاولى بشتغل ال3 سلسلة كاملين، لو بشبك في الناحية التانية بشغل سلسلة واشبك وارجع اشغل سلسلة واحدة بس وارجع اعمل تاني غرزة حشو. 1 2 3 وبنزل اعمل غرزة حشو. بكرر كلامي في غرزة الحشو التانية هي فوق نفس الغرزة هي اللي احنا اشتغلنا فوقيها بالشكل ده. ده تاني مكان للتشبيك، يعني انا بشبك في السلاسل ال7 من هنا، وبشبك فوق ال3 سلاسل دول، وبشبك فوق السلاسل ال7 اللي عند الزاوية. بكرر هنا تاني، بشتغل لو بشبك بشغل سلسلة، اشبك الناحية التانية، ارجع اشغل سلسلة واشغل غرزة حشو تانية هنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. والف الخيط على الابره، لا عفوا احنا مش هنلف الخيط على الابره، احنا مش هنشتغل صدفه اصلا، الصدفات دي بتكون تحت. واروح مباشره اشتغل حشو 7 سلسله، 1 2 3 4 5 6 7 وغرزة حشو تانية في نفس الفراغ، وافضل اكرر بقى بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بصوا في النهاية خالص بيكون ده طبعا اماكن التشبيك بتاعتي. نفرد بس المربع بتاعنا، وبعد ما بنكويه طبعا بيبقى حاجه مميزه جدا وجميله. اماكن التشبيك بتكون فين يا بنات؟ بيكون عندي هنا في ال7 سلسله دول، وفي ال3 سلسله دول، وفي ال7 سلسله دول. وبكمل بقى المربع بتاعي بنفس الطريقه وبنفس طريقه التشبيك السهله البسيطه دي. بنشبك كل وحدات المربعات بتاعتنا، المفرش سواء مفرش للسفره سواء مفرش للسرير، ممكن كمان تكوني منه شال مستطيل هيكون حلو جدا وجميل. هو صحيح هيكون خفيف لو انت هتستخدميه في الشتاء، لكن لو تستخدميه خريفي كده هيكون شكله حلو جدا وجميل. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.